مرحبا، كيفكن عيلتي الحلوة؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكن. اشتقت لكم كتير، والله اشتقت لكم خيرات الله. ورجعت لكم بفيديو جديد. اليوم إن شاء الله رح أشارك معكم روتين منوع. رح نعمل تنظيف، رح نعمل تجديدات، تغييرات. إن شاء الله رح تحبوا فيديو اليوم. تابعوني للنهاية، حطولي لايكات كتيرة وكتبولي تعليقاتكم الحلوة. هلأ شوفوا، أول شي أنا نزلت لوزاتي وكتير مرضانة، بس إنه قلت خلص يعني تأخرت لازم أنزل الفيديو. تاني شغلة، أنا اليوم مالي قاعدة بالبيت، أنا قاعدة برا بالحديقة. يعني أنا عم بسجل الصوت للفيديو بمكان يعني مفتوح برا بالطبيعة. فوالله ما بعرف إذا رح تحسوا إنه هيك في أصوات، بتعرفوا يعني بضل هيك مثلا إنه سيارة بتعدي بضل في أصوات وهيك، ما بعرف. كتبولي بالتعليقات حبيتوا هيك إنه المكان المفتوح ما في صدى، ولا لأ بتحبوا إنه الهدوء جوا بقلب غرفة وهيك؟ ما بعرف، كتبوا لي أنتو شو رأيكم. هلأ هون طبعا كنت فايقة وعم بغسل يعني وبحوس وبشتغل، بس قلت خليني أول شي أساوي فطور. لأنه مثل ما بتعرفوا يعني في عندي ضيوف وكمان في ولادي معطلين. فهلأ هون يعني احترت بصراحة، كل يوم عم بعمل فطور شكل. فقلت بهذا اليوم لا، تعي يا بنت نعمل فطور سريع. بعتت ابني جاب لي خبز وجاب لي شوية معجنات وسويت شاي، حطيت هيك لكل حدا فينا صحنه. هلا شوفوا، ما بعرف إذا أنتوا هيك مثلي ولا لا. أنا لما بطبخ فبطبخ بالطريقة يلي أنا بحبها. لما بساوي فطور بحط الشغلات يلي أنا بحسهم إنه مناسبات. فوالله ما بعرف، أنا كتير بحب إني آكل معجنات. أي نوع معجنات يعني ما بتفرق، وجبنة وبرتقال. ما بعرف ليش هيك بحسن انه طيبات مع بعضهم. إيه بس انه مرت عمو بتحب الشاي، فوالله سويت كمان شاي. انا يعني قليل كتير لحتى انه مع الفطور اساوي شاي. بحب اني اكل تفاحة، برتقالة، كرمنتينا، اي شيء عندي بالبيت. وبحب كمان احيانا اذا كانت لفة شوكولا حلاوة، انه باكل اللفة بعدين بشرب نسكافيه مرة. فكتبولي بالتعليقات انتو هيك مثلي ولا كيف، وشو بتحبوا كمان انه تفطروا. المشكلة إنه صاير النهار كتير قصير وأنا كتير مشغولة يعني أساسا، يعني بس إنه يكون ولادي معطلين بالبيت، فهيك يعني لبين ما أفي إنه أقعد شوي نشرب القهوة، بعدين أقوم ألم لي لمة، أغسل أجلي أرتب أساوي فطور أساوي الطبخة، ما بلاقي إلا خلص النهار. وين راح النهار ما بعرف. بلاقي حالي إنه أنا إلي 14 15 ساعة عم بشتغل وراح اليوم وهيك يعني، وأنا جوات البيت. فالله من عنده بس هيك يرحمنا برحمته الواسعة ويقوينا ويكون معنا. والله حابة اليوم إني أحكي معكم بموضوعين. طبعا هن يعني إجاني عنهم أسئلة، بس قبل ما نحكي فيهم لفت نظري تعليق هاي الصبية، وأنا هلا عم بشوف التعليقات يلي أخذي لقطة شاشة لها، فوالله حبيت إني أرد عليها. أول شي حبيبة قلبي الله يسعدك، دخيل قلبك. أنا دائما تعليقاتك حلوة ولطيفة، يعني لمجرد ما إني أقرأ بحسك باللا شعور إني أنا حسيت بالسعادة، صرت أضحك وطلعت من أي جو أنا كنت عايشة فيه. حبيبة قلبي الله يسعدكم جميعا يا رب. هون الصبية شو عم بتقلي مثل ما واضح معكم، إنه ليش أحيانا بيصير معنا إنه يعني مثل شغلة نحن بالعامية بنقول لها ييه مالي حظ بهالدنيا. إنه لما أنا مثلا بحب التنظيف كتير، ما بلاقي حالي إلا عايشة ببيوت دائما إنه بدها شغل، بيدخلوا عمال بيوسخوا. بلاقي إلا إنه دخل شحوار، يعني ما بحس بشعور النظافة. بستغرب لما بشوف هيك إنه على النت بيوت بتلاقوا هالبيت كله أبيض بأبيض وعم يضوي ضوي. بقول وين هاي النظافة؟ الله وكيلكم طول اليوم عم نشتغل والشحوار أي شيء بنلمسه بتلاقوا إنه أسود. بمسح الغبرة سودا، الأراضي كلها شحاوير، السجاد دائما هيك بده مسح. فشي يعني مو طبيعي عن جد. والصبية كمان حبيبة قلبي قالت لي أنا بحب النوم كتير، بس ما عم بحسن إني أنام بحكم إنه هي عندها عيلة وولاد. الله يحمي لك إياهم ويقويكي ويكون معك. فشوفوا لكم هلا طبعا يعني في شيء اسمه انه انا مالي حظ، في شيء اسمه اسمه ونصيب. ماشي يعني هلا خلينا نحكي انه بالعامية يعني. كل شيء نحن بنعيشه هو قسمتنا بهاي الحياة، صدقوني. في شيء بيكون انه حظ، في شيء بيكون قسمة ونصيب، في شيء بيكون ابتلاء، في شيء بيكون عقاب، في شيء بيكون تكفير عن الذنوب. فوالله ما بعرف يعني نحن دائما لازم نتفائل بالخير، لازم نحب حياتنا ونستمتع فيها لو شو من كانت يعني. لازم نتحدى الظروف. حرفيا يعني انا هلا عم بعيش تحدي بانه انا مثلا كنت جوا بالبيت ما قدرت اني امنتج، بحكم انه انا لما بدي امنتج بحب اني اعيش بمساحتي الفاضيه. الاولاد مشغلين اللابتوب وهيك، فقلت خلص ما خرج اليوم انزل فيديو. بعدين قلت لا،
طلعي وقعدي برا بالجنينة، ولا طالعت حرامي وقعدت وقاعدة عم بمنتج. فأنا هلا شو عملت تحدي لظروف أنا عايشتها، ما استسلمت أبدا. بكره شيء اسمه استسلام. مثلا نحن دائما بهاي الحياة لازم نكون أقوياء. ليش؟ لأنه إذا ما كنتي قوية رح تضلي دائما تعبانة، دائما مهمومة، دائما مكتئبة، دائما مكسورة، دائما مالك قدرة لأي شيء، رح تستصعبي كل شيء. يعني مثلا في ناس أنا بقابلهم بتقولك شلون بدي هلا أقوم أغسل والدنيا برد، يلا مالي قايمة، ما بده الدنيا برد بوز، شلون الواحد بده يقوم، شلون بده يشتغل، ما بحسن أتحرك. طيب ليش؟ أنا بقول يا رب بقوم بشتغل بعد ساعة ساعتين بلاقي حالي إنه أنا خلص الشغل، يعني شو رح يضل كل العمر أنا عم بشتغل؟ أي شغلة حتى لو كنت أنا قايمة حتى أعزل البيت 4 5 ساعات بيكون البيت صار نظيف وأنا خلصت. فهي شغلة وحدة، هو تحدي. نحن بهاي الحياة ما بعرف ليش أنا بسميه تحدي، لأنه يعني نحن بنكون عم نجور على حالنا لحتى نقوم ونعمل هذا الشيء، فإجباري هو تحدي. تحدي للصعوبات، تحدي للظروف، تحدي لأي شيء. فوالله يا حبيبة قلبي شو بدنا نعمل، هي الدنيا هيك، ما فيها راحة، ما فيها سعادة كاملة، ما في أشخاص كاملين بحياتنا. بس نحن يلي لازم نحاول إنه هيك، يعني إنه ما نشوف الشغلات المتعبة، نشوف الشغلات الحلوة ونستمتع فيها. انتوا كتبوا لي بالتعليقات يا حبيبات قلبي انه انتوا كيف بتتحدوا الظروف. بتستسلموا ولا لا بتقوموا بتقولوا يلا خلينا نقوم نخلص نعمل نساوي عادي. انا اليوم فقت حرفيا اول ما فتحت عيوني على المنبه قلت أنا اليوم ما رح أقوم ولا أعمل شي، تعبان فايقة مكسرة تكسير، لوزاتي نازلات، رفعت راسي البيت بوظ. قلت كيف بدي أقوم، والله ما خرج أتحرك. رجعت طلعت، يعني هلا اذا ضليت نايمه يعني شو ما صعب بالنهايه. انا حدا بالحياه ما فيه يكون هيك انه ما بدي اعمل شيء، لازم اقوم اشتغل. فوالله قلت يا رب وقمت شربت فنجاني القهوه، صحصحت، صليت، قمت رتبت اشتغلت نظفت مثل ما واضح معكم. يعني الحمد لله كان يوم منجز بصراحه. أنا التعب راح وأنا عم بشتغل. ليش؟ لأنه ما استسلمت للتعب للمرض، حبيت مسكن، الواحد بيقوم وبيقول يا رب وبيشتغل. فنحن ما لازم حتى نفكر بهذا الشيء أنا مالي حظ ما بعرف شو، طنشي بدي من جديد. دائما رب العالمين بيحب العبد القوي. أنا بحط هاي الشغلة هيك قدامي إنه أنا ما لازم أكون ضعيفة، ما لازم أستسلم. طيب هلا أنا إذا ما قمت وصليت واستغفرت ربي رح يدخلني على الجنة، إذا قعدت هيك وضليت نايمة طول الوقت البيت رح ينضف. إذا ما حكيت، ما عملت أحاديث، ما عملت نشاطات، رح يضل في ذكريات حلوة براس أولادي إنه لما كنا صغار كانت ماما هيك تعمل الصبح، ماما هيك تطبخ، ماما هيك تعمل. لما بقعد بعمل جو بيجي زوجي من الشغل بيجي بلاقي البيت نظيف، الطبخة مطبوخة، رح أضل بنظره امرأة مثالية. والله أنا ما بعمري ما دخلت على البيت لقيت بيتي مو مرتب، لقيت مرتي والله تاركة البيت قايمة قيامته والولاد عم يبكوا ورايحة عند الجيران. فبحس إنه مشوار حياتي، طريقة الحياة يلي أنا عايشتها وكيف مش يومي، هذا مسلسل رح ينعرض بذاكرة زوجي وولادي إخواتي أهلي، الناس اللي أنا عايشة معهم. فما بحب إني أستسلم، ودائما بحب إني تكون هاي الحلقة يلي هي يومي تكون مليئة بالنشاطات لحتى ما يمل يلي عم بتفرج، ما يمل الشخص يلي بحياتي. ما تكون هيك هلا انتم افتحوا التلفزيون مثلا ميلين بدكم تشوفوا حلقة، اذا ما كان فيها احداث، ما فيها تشويق، ما فيها فرح، ما فيها سعادة، ما فيها نشاطات، بتكملوا يي ملينا قلبه ناقصنا مقت مثلا. يعني فانا هيك بحس وهيك بشتغل. وانت يا حبيبة قلبي كتبي لي كيف بتحسي، كيف بتشتغلي، كيف بتمشي يومك، شو هي نظرتك للحياة، وكمان كيف بتتحدي الصعوبات. الله يسعدكم جميعا يا رب، يكون معنا ويقوينا، ما في شي بيصير بالسهل. بس انه شو بدنا نعمل، حياته ماشية ولازم يعني نحاول انه نطنشها شوي اذا كان فيها صعوبات. الله يقويكم ويكون معكم. هلا هون طبعا انا كنت بدي اطبخ واحترت بصراحة انه شو بدي اعمل، فقمت ساويت فاصولية باللحمة وجنبها رز بشعيرية. حسيت انه اكلة سهلة سريعة لانه بهذا اليوم صقيع برد بوز، وحسيت انه اسهل شي يعني ما بده هيك وقف كتير بالمطبخ.
طبعًا متل ما شفتوا أول شي أنا قلّيت اللحمة، بس لإنه كانت عندي اللحمة كتيرة، فأنا شو عملت قلّيتها وشِلتها، لإنه هيك وهيك الطبخة يلّي كنت بدي أطبخها تاني يوم شاركتها هلّأ معكم يلّي هي المخلوطة بدها لحمة مقلية، يعني ما بيصير إنه ما في إنه نقلّي بصلة بعدين لحمة وهيك، فشو قُلت لحالي إنه فرد مرّة مشان ما كتير أطالع جَلي عرفتوا، فوالله شِلت شوي من اللحمة لطبخة تاني يوم وبعدين حطّيت، قلّيت طبعًا اللحمة وكزبرة وتوم وبعدين حطيت لها كمان ملح وبهار والفاصوليا الخضرا بعد ما تستوي 3/4 استواء بنزّل عليها مي وعليها دبس بندورة، طبعًا يعني في ناس بيحطّوا دبس رمان، حمض، هيدا كلّه شي بيرجع حسب الرغبة، في ناس كمان بيحطّوا بندورة فريش يعني كلّه بيصير، كلّه نعمة رب العالمين، والحمد لله على كل حال، والله يديم علينا وعليكم النعم يا رب. هلأ هون جيت بدي أنضّف المطبخ، طبعًا أنا يعني متل ما بتعرفوني يلّي بيتابعني، أنا كل أسبوع باعمل تنضيف للمطبخ، بإنّي أمسح كل شي، يعني بامسح الأبواب، الشباك، بامسح كل شي بالمطبخ، البرّاد، المجلة كلّا بليّفها وباغيّر بالديكورات، بامسح البلور، بامسح الرفوف، باكنّس الأرض، بامسحها حسب يعني بالشتا مثلًا باشطف، بليّف، البرداية كمان كل أسبوع مع وجبة الأبيض باحطّها وباغسلها مشان تضل نضيفة. لمّا باكون مثلًا واقفة عم باطبخ أي بُقعة أول بأول كلّا باحط لها شوية كلور وبامسحها، يعني بحيث إنه أضل محافظة على نضافة المطبخ أول بأول. يعني شو باعمل؟ ممكن إنه بعد الطبخة أنضّف هيدا القسم، مثلًا أمسح الرفوف وكل شي عليهن باخلص منُّن، تاني يوم باساوي البرّاد هيك، لمّا منشتغل أول بأول ما منلاقي حالنا إنه متراكم علينا الشغل، هلّأ إن شاء الله هيك رب العالمين يجيبه علينا ونحن بخير وصحّة يا رب، جاينا شهر رمضان، فباحس إنه لازم نستقبله والبيت ما يكون في علينا تراكمات، يعني نكون إنه غاسلين البرادي، ماسحين الكنبايات، أنا مثلًا باحب إني أغسل وجه الإسفنجات والمخدات، أمسح السجّاد. يعني تنظيف عميق للبيت مشان يسهل علينا التنظيف اليومي. أنا كمان هون لإنه بعد ما طبخت الطبخة الله وكيلكن كنت عم باطبخ المسا هون تاني يوم الصبح يعني، ففُقت لقيت المجلة كلّا على طول ما إنه الطبخة عم تغلي كلّا السمنة مطرطشة، كلّا جمدانة، ضاربة، صقيع لإنه فالله وكيلكن يعني قُلت لحالي كيف بده ينضف والمي مبوظة، فوالله سخّنت مي ونضّفته وخلصت منّه الحمد لله، وبعدين استمتعت بالديكور الجديد. هلّأ شوفوا كتير صبايا عم يسألوني إنه نحن بدنا ننزل على سوريا كيف الحياة؟ عم نسمع إنه ما في شغل، الحياة واقفة والغلا عن جد يا صبايا نحن هون فجأة رفعوا الجمارك عنا فارتفعت الأسعار بطريقة مرعبة غير إنه هن رفعوا الجمارك وارتفعت الأسعار صار كل حدا يبيع شكل كل حدا يخاف إنه ترتفع الأسعار أكتر ماشي يعني مثلا محلين جنب بعضهم يعني بنفس المنطقة زيت النباتي 4 لتر واحد عم بيبيعه ب250 ليرة وواحد عم بيبيعه ب225 ليرة طبعا ليرة تركي يعني فتخيلوا الفرق يعني انه بين شغلة ممكن انت توفري 25 ليرة العشرة أو 5 ليرات هدول ارتفاع كتير عادي فالله بس هيك من عنده يرحمنا ويكون معنا شوفوا هلأ بالنسبة لموضوع الشغل فأنا كتير عم بسمع وإخواتي كمان قالوا لي إنه من أول ما صار التحرير صار في دقرة للشغل هلأ شوفوا نحن ما منحط الموضوع كله على التحرير الفكرة كيف أنا دائمًا باحب إني أحط أعذار لبلدي، باحب إني أورجي الناس إنه بلدي بأحلى صورة، وعن جد هي بأحلى صورة لو شو من كانت، ومو يعني إنه غيمة وقفت فوقنا معناها خلصت الدنيا، لأ هي الغيمة رح تيجي لحظة وتروح ورح تطلع الشمس ورح يجي الربيع ورح نعيش أحلى أيام وأحلى أجواء إن شاء الله، بس الفكرة كيف يا جماعة بشكل عام يعني الشغل بيدقر وبيقل بالشتا، يعني هلأ إخواتي دايمًا هيك بيقولوا لي إنه هن طبعًا بيشتغلوا بالقطاع العام يعني. بنقل وعمار وهالقصص هي وشغلة تانية البلد بحالة خربطة الشي اللي صار مو سهل الشي اللي نحن عم نعيشه مو سهل مو كلمة بتتم أنا اليوم بقوم بدي أعزل بيتي بدي يومين ثلاثة لحتى أخلص وأرتبه وأرجعه مثل ما كان وأحسن إن شاء الله فيعني هي بلد صار فيها تغيير كتير كبير لازم نعطي فرصة بالعكس نحن لازم نوقف جنب هي البلد نحاول بالدعاء بالشغل بأي شي بيطلع بإيدنا إنه نخلي هاي البلد تصير أحسن إن شاء الله. فإي والله يعني هو الشغل دائر وفي فرق كتير بالأسعار، نحن هون مثلًا إلنا تقريبًا شي أسبوع أكتر عنا الغاز مفقود، أنا بعتّ ولادي فتلوا ولا حدا رضي إنه يبيعنا، ولا حدا رضي إنه يعبّي لنا الغاز هيداك الأرضي يعني،
فوالله ما بعرف، عبيقولوا الغاز مفقود، عبيصدروه لأنه يعني، وفي معمل غاز وقف لأنه، فعادي يعني هي حرب، وبالحرب بيصير كل شيء، فلازم نتوقع كل شيء. والله يجعله خير علينا إن شاء الله. نحن صبرنا على الشيء اللي أصعب منه، على الشيء اللي أبشع منه بصراحة، صبرنا على الحرب والضرب والقصص، فيلي جاي إن شاء الله هو يعني نقدر إنه نتخطاه. منقول يا رب، ودائما عند رب العالمين في عوض. هلا شوفوا، أنا بالنسبة للأسعار بالليرة السورية، لأنه دائما كمان بيجيني عليها أسئلة، بالنسبة للشغل ما كتير بعرف بصراحة. أنا زوجي بيشتغل مع الأتراك وبيقبض بالتركي كمان، بس إنه هلا مددوا العقد بس 6 شهور، لأنه بيجوز بعد 6 شهور بيقولوا احتمال إنه التركي بده ينسحب من هاي المناطق. فمن هون ل6 شهور عطينا عمر، ومن هون كمان ل6 شهور يخلق الله ما لا تعلمون، وإن شاء الله الشيء اللي رح يصير هو خير بحقنا. فأنا والله يعني دائما بيجيني أسئلة إنه احكي لنا على الأسعار بالليرة السورية، على الفرق، ما بعرف شو. أنا والله ما بعرف بصراحة، يعني بالليرة السورية إلي سنين ما اشتغلت فيها. هلا أنا لما بروح مثلا بتسوق، أكتر شي بالدولار، يعني بياخدوا المحلات، وبيقولوا كمان الأسعار بالدولار، وإذا أنت بدك تحاسبيهم بالليرة التركية مباشرة بيضرب لك إياها على سعر الصرف بهي اللحظة يلي أنت عم تشتري فيها، وبيبيعك. يعني مثلا أنا لما رحت على الماركت اشتريت، فأنا حسبت على الأغراض كلها ماشي، ضرب لي إياها على سعر الدولار 36. على ما وقّف عليه، لإنه نحن هون بيوقّف السعر عنا يوم الخميس بالليل وبيرجع بيشتغل يوم السبت الصبح، يوم الجمعة عطلة. مثلًا أنا انجبرت بدي أروح أتسوّق يوم الجمعة، لازمني أغراض ماشي، فبيضرب لي إياهن على السعر يلّي وقّف يوم الخميس. في احتمال لمّا يفتح السوق يوم السبت ألاقي إنه الأسعار رخصت، وكمان في احتمال تلاقي إنه الأسعار غليت. منشان هيك نحن هون 90% المحلات عنا كلّا بتسكّر يوم الجمعة، قليل كتير يلّي بيفتح، يعني محلات الأكل، الماركات هيك يعني إنه بقلب الحارات وبس. هلأ متل ما شفتوا بعد ما نضّفت المطبخ، طبعًا هيدا كان تاني يوم، يعني أنا صوّرت لكم الفيديو بصراحة على لقطات لإنه يعني كان صعب إنّي أصوّر يوم كامل. المهم يا حبيبات قلبي، فأنا هون كنت عم باساوي أكلة، حابّة بس أشرح شوي عنّا للصبايا يلّي ما بيعرفوها. هي اسمها مخلوطة، هي من الأكلات الشعبية الحلبية. شو عملت؟ حطّيت عدس ورز، العدس الأحمر. طبعًا ما بعرف يعني إنه شقد الكميات بصراحة، لإنه حسب الرغبة، يعني كل حدا بيحط الشي اللي بيناسبه. أنا والله حطيت هيك نظريًا يعني. وبعد هيك أخدت العدس والرز غسلتن كتير منيح، وحطيت عليهن مي، وحطيتن على النار. وطبعًا نحن هون لازم نكون مقشرين بصل، في ناس بتقلي البصل مع اللحمة وبتحطه، وفي ناس بتحطه مباشرةً، كله بيصير وكله نعمة رب العالمين. يعني هي مقاديرها عدس، رز، بصل، لحمة، وبهارات، ملح، شوية فلافلة حمرا رش كمان، هي كتير مهمة يعني، وبهار كمان كمية قليلة. إذا كانت اللحمة مدهنة لا تحطي سمنة أو زيت، إذا ما لها مدهنة حطي شوي. والله أكلة طيبة سهلة. طبعًا أنا هون ساويتها على فطور متأخر يعني، وكان عندي أكل من قبل بيوم، فاصوليا ورز وهيك، والحمد لله رب العالمين، يعني كلّه نعمة رب العالمين. والله ما بادقق على الأكل أبدًا، ولا باحب إني أحكي بموضوع الأكل وأكلنا وعملنا وساوينا، بس إنه ضمن الروتين باحب إني أشرح شوي، لإنه هذا كلّه رزق من عند رب العالمين. وفي شغلات بحياتنا بتكون صعبة طبعًا يعني، ما حدا بيعلم فيها غير رب العالمين. مو ضروري تكون هيك حياتنا، ولا تغركن المظاهر، ولا تفكروا أنا هيك عايشة أو هيك باشتغل أو هيك باعمل. لأ، ما في شي عم بيصير بالسهل، ما في شي عم نحصل عليه إلا بطلوع الروح متل ما بيقولوا. والحمد لله على كل حال، والمؤمن مبتلى، يعني شو بدنا نعمل، على الله. طبعًا هون كان عنا شمس، فوالله قمت وغسلت هالغسيلات ونشرتن، نضّفت البيت هيك تنظيف سريع، وبعدين دلّلت نفسي بفنجان قهوة وقعدت رواق. كمان عم يجيني أسئلة إنه رح يتغيّر روتينِك لإنه هلأ صارت إنه عايشة معِك والدة زوجِك، شو رح تعملي؟ لأ أبدًا يا حبيبات قلبي. أنا بالأساس يعني قُلت لكم بكتير فيديوهات، حياتي لحال وقناتي والتصوير لحال. شوفوا لإلكن، أنا باعتبر إنه التصوير والقناة هو الملاذ الآمن يلّي أنا باهرب من حياتي، من صعوباتي، من ضغوطاتي عليه. يعني مثلًا أنا هون نضّفت البيت والله، وغسلت وسويت فطور، فطرنا، فطروا
الأولاد، ابني راح عنده دورة كمبيوتر، ابني التاني كان قاعد على اللابتوب، سويت لمرت عمه صحن فواكه حطيت لها إياه، زوجي حكى معي قال لي أنا اليوم متأخر شوي، فوالله أنا خلصت نظفت، يعني إنه ما ضل في عندي شيء أعمله، سويت فنجان القهوة وقعدت شربته برواق وقعدت عم بمنتج الفيديو. فدائما بحب إني أعمل لحالي مساحتي الخاصة، بحب إني أعمل لحالي أجوائي الخاصة، لأنه أنا هيك برتاح. أنا إذا ما كل يوم قعدت مع نفسي شوي حكينا رتبنا خططنا أعطيت لنفسي الدعم والقوة ما بقدر إني أستمر. فوالله ما بعرف، كتبوا لي بالتعليقات انتوا هيك مثلي ولا انا بس هيك يعني انه عندي هالشغلات الغريبة، ما بعرف، كتبوا لي انتوا كمان بالتعليقات. وبالنسبة للقناة ما في شي رح يتغير إن شاء الله. أنا بشارك معكم روتينات حلا، يوميات حلا، شو بحب شو بشتغل، فإن شاء الله رح نضل مثل ما نحن. كتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم بالديكور يلي عملته، حبيت إني أعمل هيك شوية تغييرات على رمضان، وإن شاء الله أعود يعني إنه بجوز أرجع أعمل إضافات، ما بعرف لسه على الأفكار كتيرة، بس طبعا كله بده إذن وتيسير من رب العالمين، وإن شاء الله يكون خير بحقنا كل شي نحن عم نعيشه. مو الهدف من هاي الحياة شو أكلنا وشو شربنا وكيف نظفنا وشو اشترينا ووين رحنا ووين جينا، لا، المهم كيف مشي يومنا، شو عملنا شي بصحيفة أعمالنا، وإن شاء الله يا رب تكون هالصحيفة كلها حسنات، ويا رب هيك نجتمع كلياتنا بالجنة بمكان مريح ما فيه تعب ما فيه ألم ما فيه صعوبات ما فيه شيء متعب. وإن شاء الله يا رب الفرج يكون قريب لقلوبنا جميعا يا رب، ولبلدنا يلي عدت بشغلات كتير صعبة، وهالشعب يلي تعب إن شاء الله يرتاح. كتروا من الدعاء، أيام فضيلة إن شاء الله رب العالمين بيستجيب. وبس هيك والله يا حبيبات قلبي، وصلت معكم لنهاية فيديو اليوم. إن شاء الله يكون حبيتوا الفيديو واستفدتوا واستمتعتوا. بانتظار تعليقاتكم الحلوة، بانتظار تكتبوا لي شو رأيكم بفيديو اليوم، باللقطات بالأجواء، وشو حابين إني أشارك معكم فيديوهات. هلأ شوفوا في صبايا كتبوا لي إنه بلشي نزلي تنظيفات رمضان وهيك. يا صبايا يا حبيبات قلبي، أنا لسه ما إلي الله وكيلكم شهر مخلصة تعزيل من ورا العمال وهيك، يعني بيتي نظيف. فأنا شو مفكرة إن شاء الله إنه قبل شهر رمضان بأسبوع بمسك البيت مكان بعمل فيه تنظيف عميق، يعني إنه مسح الشبابيك بواب، تلييف الحيطان هيك إنه من تحت، تلييف الأراضي، مسح السجاد، غسيل وهالقصص هي، وإن شاء الله رح أشارك معكم كل شيء. بس طبعا لسه بكير والله وبرد، يعني أنا مالي حابة إني أعزل، وإن شاء الله كمان مالي حابة إني أعزل هاي السنة أبدا. يعني يا إنه رح أدهن يا رح أطلع من البيت، لأنه عن جد مليت من تفرشي الزرقاء والتعزيل وهالقصص هي. بس رح أعمل تنظيف عميق، رح نعمل إن شاء الله ديكور لشهر رمضان، رح نعمل شوية تجديدات إذا الله راد ويسر، فانتظروني إن شاء الله القادم أجمل. هي أيام كلها فرح، بعد الحزن عنك افرحي استمتعي ابتسمي، واطلبي من رب العالمين كل شي بتتمني، وإن شاء الله رب العالمين رح يستجيب لك. حبيبة قلبي سلامات.